طاهري. كلشي كلشي. أشرق نور علينا، محمد سيد الرجال نبينا. نسيتي شحال شطحنا وشحال غنينا. شو خاصك تقول لي انا؟ ايوا هكاك، ايوا باقي يا فايزه، باقي خاصنا حتى اللي تقطع الكاطو. واخا لالا. Coucou حبابي الزوينين، اخباركم؟ صحة ديالكم مزيان؟ الله يحفظكم لينا ويجزيكم كل الحب والاحترام لكم. Les commentaires، الناس ديالنا، الحبان ديالنا، الله يحفظكم ويجزيكم. اليوم كاين فيديو جديد spécial l'anniversaire ديال سفيان. Joyeux anniversaire سفيان، الله يحفظك لينا ويجزيك. الحباب ديالي، الناس الزوينين، لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ صحتكم لاباس؟ اموركم هانيين؟ كنشكركم بزاف على les commentaires ديالكم، على التفاعل ديالكم، على الكلام ديالكم الزوين اللي كنلقاو في les commentaires وعلى اخر tendance. هادشي كله كيدل على الحب ديالكم لعائلة الطاهري والحب ديالكم بغيت نقول لاغلويده، دابا صافي ولات قوقه. وتبارك الله عليكم والله شكرا لاي يخطيكم. واحد دعم معي، كل الحب والاحترام لكم. وشكرا اللي وصلني لاي واحد كيقول لي joyeux anniversaire في الوقيته ديال عيد الميلاد ديالي. كنشكركم بزاف كلكم، الله يحفظكم، الله يخليكم لينا. الناس اللي متابعينا في الانستغرام سفيان.TAH وفائزه الطاهري 58، كنحطوا ستوريات ديالنا وتابعونا في اليوميات ديالنا. قبل ما ندوزو الاجواء، كنشكر الناس بزاف اللي كبروا بيا في العيد ميلاد ديالي وجاو، حتى اللي ما جاوش الاسباب ديالهم خاصه، كنبغي نشكرهم حتى هما ولا يخطيكم علينا والله يحفظكم. قبل ما ندوزو الاجواء ديال عيد ميلاد ونقول لكم هذا النهار بالضبط بغيت نديرو في دارنا صراحه، كيف كتشوفوا المقلب الاخر اللي دارت ليا فائزه، ولكن ما كاين حتى شي مشكل. بغيت نديرو في دارنا وقلت ما غاديش ندير بحال العيد ميلادات الاخرين، بغيت الوالدة اللي طيب، حيت كاينين بعض الناس اللي معانا هما دابا ولاو عائله، كانوا fans ولكن ولاو عائلة ديالنا، بغاو يذوقوا الطياب ديال الوالده. داكشي علاش قررت انا والوالدة نطيبوا الطياب ديال جميلة العوام. الله هادشي اللي يحفظها كاين، الله ويطول يحفظها عمرها. والله يطول في عمرها. والحاجة اللي بغيت نقول لكم قبل ما ندخلوا ان شاء الله المناسبه، بغيت ندوي لكم على واحد السيدة اللي تكلمت عليها اخر خطره في الفيديو اللي دارت في اذا المناسبة ديال الدار ديالها، ولقيت بزاف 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 ديال les commentaires في انستغرام، كلشي سفيان تبارك الله عليك، ديك السيدة كتجاوبنا وهذه هذه. لقيت بزاف د الحوايج اللي فرحوني صراحة انا من الداخل، وداكشي علاش ديما غنبقى نخدم مع هاد السيدة وغنخدم مع الناس اللي كيخدموا بعروق الكتاف فحال سهام الكنزي. سهام الكنزي اللي بغيت نقول لكم، اي واحد بالنسبة للناس اللي باقيين ما فهموش مزيان هاد الخدمه، بالنسبة للعيالات المغربيات، انا ديما كنت كندوي على ديال الجالية الاوروبيه، دابا هاد النوبة غندوي لكم على العيالات اللي كاينين في المغرب. اي وحده كتحمل بطاقة ديال انها مغربية يمكن لها انها تواصل مع سهام الكنزي، ويمكن لها انها تدخل لهاد الشركة الكبيرة الاوروبية اللي ما يمكنش، اللي كتحصل على بعض المبالغ اللي خياليه. انا لحد الان كيصيفطوا لي les factures، تحية لكوثر معاوية حتى هي صيفطت لي les factures اللي تصدمت انا، الناس تبارك الله شحال كيتخلصوا، لا داعي انني نقول لكم شحال. كيف ما كتعرفوا هاد الشركة كبيرة بزاف، هي سويديه، شركة سويديه تابعه لشركة امازون اللي معروفة وغنيه عن التعريف. اللي بغيت نقول لكم اخوتي، اي واحد بالنسبة للبنات المتتبعات اللي بغاو يكسبوا بعض المال خاص لهم ويتوكلوا على الله وعندهم وليدات وبغاو يكونوا capables وكيحتاجوا الانترنت ال 4G والتليفون. والتليفون. من دارك تخدم على راسك وتبارك الله غتولي تحصل على مبالغ اللي خياليه. وانا فخور بسهام الكنزي. علاش فخور بها؟ لانه كانت متتبعه ديالنا وشافتني درت الاشهار لواحد الانسانة ديال هاد la société وتقيدات معاهم، وتبارك الله تواصلت معايا اليوم وقالت لي سفيان شحال وليت كنتخلص الشهر. ما شاء الله. مبالغ اللي ما شاء الله، الله يزيدها الله يزيدها والله يعطيكم تنتوما. الحاجة الوحيدة اللي نبغي نقول لكم هو ثقوا في سهام الكنزي. اي وحده كتفرج فيا وكتفرج سفيان فائزه officiel يتواصل معاه النمرة ويقولوا لا بغينا نتقيدوا معاه يعني الا قالت لكم وتوكلوا على الله. الا قالت لكم ال ID داكشي على ضمانتنا. العائلات ديالنا تبارك الله منهم تا هما دخلوا، كاينين ناس في الجالية مغاربة في الجالية دخلوا مع هاد الشركة وتا هما حصلوا على بعض المعدلات. احنا ما عرفتش باقي ما دخلوش الرجال، انا كنطلب هاد الشركة تدخل الرجال، والله اول واحد يتقيد هو انا. وهادشي اللي كاين وتبارك الله عليكم والله يخطيكم. خليكم معنا. وخليكم معنا في النهار كيفاش غادي يدوز. Thank المهم اخوتي، بكل اختصار، الكواليس اللي طراو في هذا الفيديو هو تبارك الله عليه. ماما، شنو دار بابا؟ بغا يقلب البسطيله وهو تبارك الله عليه ما لاطا. هي قاعدة الفجر. انا اللي نحاول باش نصغرها. دابا حاولتي تصغرها والبسط صافي، هذيك ما يقلبهاش يا ماما نهائيا. الابتسام الابتسام كل على حساب هاد l'opération اللي درت، هي بالنسبة للعملية ما كانت في خبر حتى شي واحد الا انا والاب ديالي، والاب ديالي هو اللي شجعني اكيد. الثمن ديال العملية كان وتزيد دير بزاف ديال الحوايج حتى. شكرا اللي اتاحت لي الفرصة هذه اللي نهضر على خوتي. صراحة ما كنتش كنتوقع غادي تكون الفرصة في هاد الاجواء. صراحة فيها خير. فيها خير. anniversaire مولاي السلطان ان شاء الله باذن الله. الصراحة الله ونمشي الأسمراني شبكنا بالهوى، يلا أمان أمان الهوى وتعشنا واللي شبكنا يخلصنا. يلا. تبارك الله على خويا، هو اللي كيدير décoration. هنشوف داكشي، هنشوف. الله الله الله. يرميني. حبيبي. يابا يابا شغل، ايوه. يا ساعة حلوة يا سفيان، ساعة حلوة، ساعة حلوة، ساعة حلوة يا anniversaire، joyeux anniversaire، joyeux anniversaire Sofiane، happy birthday to you. على صغري to you، happy birthday، joyeux anniversaire، joyeux anniversaire، joyeux anniversaire، joyeux anniversaire. أشكى صباحي، أشكى صباحي، أشكى صباحي، joyeux anniversaire. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday. هذه ساعة بركة باش نحيا. شكرا، سنة سعيدة فيك. ايوا صافي، عندك زيد شي حاجه، صافي انها كاع الدروس. اللهم صل عليك يا رسول الله، اللهم صل عليك يا رسول الله، اللهم صل عليك يا رسول الله. السيد يا بابي طاهري. كلشي كلشي. فتحي السلطان. ايوه، لا كلشي كلشي، شوف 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 زيد. وفي يوم وانا شوف انا غادي، في يوم وانا غادي، وفي يوم وانا راح الجوال. انا غادي في جمال لا تخفنا، لا تخفنا، لا تخفنا. سيدي. الويله دايزها الكلام. الويله مباركة مسعوده بلا نويه، سبحان الله العظيم. لا، بالنويه سفيان. صح. اشرف بالنويه وكبيره. هي اللي كبيره، شي حاجة انا غادي كبيره. يلا السلام عليكم. ايوا ما محتاجين نقول لك هنا يعدم لك الصحه، صحيحه والسلامة وصحه. كي جات الطايله؟ داكشي صراحة واعر، الله يعطيها الصحه. جاني واحد الخبر بان هاد الطبس، الله اكبر، ما هذا؟ جاني خبر عاجل، جيت تنجري، وتبارك الله عليكم، الصحة والعافيه. واش غنقول لكم، نبغي نشكر من هاد المنبر احلى فتيحه poisson اللي هي اللي كتبهرنا ديما بالسمك ديالها اللي تبارك الله خطير وواعر، وديما كتشوف انه الحوت يعني جديد ونقي ولا ليه خطير. كنبغي نشكرها بزاف، كان هذا هو الهدية ديالها، وانه جابت لي الحوت. واي واحد لا من الجالية لا من العائلة ديالنا لا من les fans اللي متابعينا، اي واحد بغى ي commander الحوت ما عليكم غير فاتحة poisson، ها النمرة ديالها والانستغرام ديالها. وكيف كنقول لكم، عندها انستغرام واحد، تواصلوا معاها غير بوحدو، حيت بزاف كيديروا des comptes كيقولوا لا انا هي فاتحه، ما كاينه فاتحة وحده هي اللي عندها الانستغرام هذا والنمره ديالها هذه. ايوا تبارك سيدي. الله عليك. يلا بالصحة والعافيه. هنيئا مريئا، صحتكم. الله يحفظك وينجيك. طيبة البوله، الصحيحة والسلامه. يا ربي يا ربي، الله الله الله. ديال ماما، سبحان الله. سلام على الروضات وفيها محمد. الله. يلا نخرجوا براج يا حبيبي، هذاك طويل. سلام على القبر يزار من البعد، فطوبى ينام لمن زار قبر محمد. صلى على النبي الهادي سيدنا محمد، يا كل من حضر. صلى على النبي الهادي سيدنا محمد، يا كل من حضر. أي القاعد غير تشوف يزك من الغفلة، صلي على النبي. أي القاعد غير تشوف يزك من الغفلة، صلي على النبي. والناس تبشر بالمال وانا على رجلي نمشي للنبي، والناس تبشر بالمال وانا على رجلي نمشي للنبي. واليوم يا سعدي ريتو في المالي النبي محمد. واليوم يا سعدي ريتو في المالي النبي محمد. منامي والناس نايمة النبي محمد. بين المعشوق في النبي. النبي محمد. صلي وعلى ابو فاطمة. النبي محمد. صلي وعلى ابو فاطمه. النبي محمد. مدد مدد. يا رسول الله، المدد. الله الله الله. مدد يا رسول الله، مدد مدد، عليك من ربك السلام. أشرق نور علينا، محمد سيد الرجال نبينا، أشرق. او خلخل عقلي ونشط بالي، غير خدمة سيد رجال سلطاني، غير خدمة سيد رجال سلطاني. رجال الرجال والصفوف يدوروا بيناتنا، الله يا الله سيدنا محمد يا الله، انا ما يشريني غير محمد زدني السلام، الله يا الله. اللهم صل وبارك على العربي الحبيب سيدي مولا مكة والمدينة وجبل عرفة النبي محمد. الله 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 لا إله إلا الله، صلوا على النبي الله الله، زيدوا في صلاته الله الله، صلوا على النبي الله الله، زيدوا في صلاته الله الله، محمد العربي الله الله، خاتم بين كتابه الله الله، خاتم بين كتابه الله الله، ويا رحيم ترحمنا الله الله، ويا نعم الجواد الله الله، وفي الجنة نعمنا الله الله، وبحرمة الهادي الله الله، يا ربي وما كاين غير الله، والبنت والأب سيدي رسول الله، الله يا ربي ما كاين غير الله، البنت والأب سيدي رسول الله. ثم الشرفاء ثم أهل الوفاء ثم أفضل محمد عليه السلام، الله يا ربي ما كاين غير الله، البنت والأب سيدي رسول الله، الله يا ربي ما كاين غير الله. يا ولاد الروبيا ربي سبحانه. ايوا عيد ميلاد هذا مضخم. الله يحفظك ويجزيك. الحباب. الله يبارك. وحدة ما تكونش غافل. فايزة فايزة قلبي قلبي ما يجيش الوردي، حرام عليك وحلفتي عمرك ما تخون، واخا حلفتي جاو قالوا عليك نسيتي يا الليالي، نسيتي شحال شطحنا وشحال غنينا، نسيتي يا الليالي ونسيتي شحال شطحنا. كلشي معايا كلشي معايا، اسمع اسمع. نسيت وانت يا راجل مسكين وزماني غابر تلحيت، ما سمعتيش اشناني، لا لا انا في الاول حب جميل سمع بين قلبي، في الاخير رجع صراني. اش تمشي الزيت تما وانت يا راجل مسكين، اش تمشي الزيت وانت يا راجل مسكين، ما سمعتيش. Yeah. سفيان واطلب اغلى الاماني. الليلة يا عمري تبعتك الاحلام. Happy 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 birthday، happy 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 birthday، happy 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 birthday، happy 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 birthday. Joyeux anniversaire، joyeux anniversaire، joyeux anniversaire Sofiane، joyeux anniversaire. عقبال سنة وليدي. الله يحفظك ويخليكم كاملين وتاع الحضور الكريم، الله يحفظه ويجزيهم. Beaucoup. عقبات 100 سنه، صحيحه والعافية والسلامه. احسن cadeau، احسن cadeau عندي هو ماما وبابا ووالديا وخوتي والحباب الزوينين اللي جاو لعندي وكبروا بيا، الله يكبر بهم كاملين. والحباب ديالنا اللي تيشاهدونا. والحباب ديالنا اللي كيشاهدونا. وخارج المغرب، الله يحفظ الجميع. امين امين يا ربي، والله يخليكم. ايوا بلاتي دابا. شوفوا. زوميو زوميو مزيان زوميو. علاش زعما هاد الورقة فائزه؟ علاش كترجع لي زعما ال cadeau؟ هذيك اخويا شنقول لك، هذيك فيها الاموال الطائله. نشوف نشوف. الناس اخوتي، انا اللي شريت ليها هذا اللي في يديها. شنو زعما؟ شنو زعما؟ نشوف سفيان. غنشوف الثمن. لا beaucoup، شوفي الصراحه، والله واش هدير. والله تا كتسال هادشي ما توقعتوش. انا والله. لا يتوقعوا سيدي بدر، توقعوا مزيان. والله الا برافو عليك. مازال الصيفر. لا لا لا، ما زادوش. دابا المشكل ما لقيتش enveloppe، ماشي مشكل ما. لا، الا كانوا كثار ماشي مشكل. ها؟ الا كثار شي كون يعطيسي. الله يحفظك ويجزيك، خليك ليلي. يحفظك وينجيك. ايوا سيدي. شوف، قبل ما نديروا الخاتمة كنبغي نشكر اختي مريم اللي ديما الحفلات ديالنا ولينا بالحلوه ديال مريم اللي مذاق وشكل، وتبارك الله عليها والله يقويها يا ربي، امين. صراحة اخوتي مريم لا يخطى علينا ديما في الحفلات وفي اي حاجة، المناسبات اللي كيكونوا عندنا ما كنقدروش نخطاو مريم، لانه لا من الديكور، à part الديكور حتى المذاق، ولا العائلة ديالي كاملة ولفوا على المذاق ديال مريم pâtisserie. وتبارك الله عليك ولا يخطيك، وكنتمنى لك المزيد من التوفيق يا التالق. ربي، امين. والحمد لله على سلامتك، حيت مسكينه دازت من ظروف صعيبة وتجاوزاتها، وتبارك الله عليك. وهكاك الانسان كيخصو يكون يطيح عاود يوقف من جديد. الله يعطيها الصحة، كيعجبني حتى ال thème، à chaque fois كدير شي thème différent على ما كنقولش لا انا شي حاجه. والله. ولا انت تكلف. كيعجبني بزاف. داكشي الله يعطيها الصحة. بزاف، تبارك الله. ايوا سفيان، joyeux anniversaire مرة الله اخرى. يخطيك، عقبات الله 100 سنة يا ربي، امين. تبارك الله على الدي جي سامني، تبارك الله، اللي تا هو كاع الحفلات كنعيطوا له، لانه ولا واحد من العائله، ما بقاش كيتحسب انه خاصنا نعيطوا ولا شي حاجه، صافي كتكون عندنا شي حاجة directement كيجي. الله يكبر به والله يحفظه تا هو ولا لا يخطيكم عليا، وشكرا لكم بزاف كاملين. الله يخليكم لينا. وما نساش الاخت فاتحة pour ال cadeau ديالها على الحوت. انا قلت لها جيت نكوموندي من عندها الحوت، قالت لي سفيان ما غادي تعطيني ولا درهم في الحوت، انا cadeau ديالي ديال عيد ميلاد. كنبغي نقول لها، كنقول لها merci beaucoup على يخطيك، لا من التعامل ديالها لا من المذاق ديال الحوت، ديما نقي وديما طري. فاتحة poisson، تبارك الله عليكم. نبغي نقول لكم عندها page وحده اللي هي هذه ونمره وحده اللي تقدروا تواصلوا معها. ونبغي نفكركم اخوتي بسهام الكنزي اللي بزاف لقيت تساؤلات لا في الانستغرام لا في الكومونتيرات الفيديو ديال الحفل ديال المنزل ديال فايزه، الله يكمل عليها بالخير. كلشي كيقولوا لنا ما فهمناش، بغيناك تزيد توضح لينا. هاد السيدة اخوتي سهام الكنزي اللي كنتكلمكم عليها كانت متتبعه بحال اي واحد كتفرج فينا، دارت الاشارة لواحد الانسانه، جات هي دخلت مع ديك الانسانة بالنمره ديالها، تواصلت معاها، تقيدت معاها في هاد الشركة اللي دابا نتوما خاصكم تقيدوا معاها. تبارك الله ولات كتحصل على شي مبالغ خيالية في كل شهر، الله يزيدها والله يكمل عليها بالخير. يعني نتوما العيالات راه تحلت لكم هذه الفرصه، بالنسبة للعيالات اللي كندوي في المغرب اللي كتحمل بطاقة مغربيه، حتى اللي ما كانوش دايرينها كاع هاد الشركة هادي. هاد الشركة كبيرة اوروبية سويديه تابعه الامازون، يعني شركة عالمية معروفه. اللي بغيت ناكد لكم هو انكم ما عليكم غير تواصلوا مع هاد السيدة في الواتساب، تصيفطوا لها ال ID ديالكم وبداو الخدمه. خاصكم غير التليفون وال 4G، ما غتحتاجوا حتى حاجه، التليفون وال 4G، وتوكلوا على الله واسترزقوا على الله، والله يسهل عليكم، ونتمنى لكم غير الخير ان شاء الله. وكونوا على يقين غادي تكونوا بحال سهام الكنزي وغتكونوا بحال كوثر معاوية وبزاف ديال الناس، بزاف ديال الناس، وتقدروا تفوقوا عليهم تبارك الله، والصلاة على النبي والله يخطيكم. وشكرا لكم بزاف، كنشكركم.